اذا ما خليتك تعفن بالسجن فلا اتسمى ياقوت. وين هسه ياقوت؟ وياقوت كلنا نعرفه اشرف من هالنذل. معقولة تقتل ابني وتجي ببيتنا؟ انت ما عرفت منو الخاطفه. حبها. أنا أبدا ما مطمئن. قولهم مرتي خانتني وشفتها بغرفة النوم ويا البواب. الوثائق كلها صارت يمي. سدي هذا الموضوع حبيبتي بابا. أنا أخلي قوانين لهذا البيت والكل تمشي عليها. أنا مشتاقت لك كلش هواية. ليش ربيتنا على الخوف؟ اريد زلمة بيكم. لا، بهذا المكان هسه ما راح اوسخ ايدي بيدك. مرة ثانية لا تحكي ويا أبوك بهاي الطريقة، قصها لإيدك.